كنحتاج في المقادير عندي بيضة، غادي نضيف ليها شوية ديال الملح، غادي نضيف ليها نص كاس ديال السنيده، بعد غادي نضيف نص كاس ديال زيت الزيتون، تقدروا تضيفوا الزيت العادي. من بعد غادي نضيف دانون ديال ال vanille. من بعد غادي نضيف كاس الاول ديال البلبوله ديال الشعير، انا درت البلبوله الرقيقة. غادي نحرك مزيان. من بعد غادي نضيف الكاس الثاني ديال البلبوله. من بعد غادي نضيف جوج خمارات. كذلك غادي نحرك المكونات جيدا مع بعضهم. انا خديت هاد اللاطه، دهنتها بالزيت ورشيتها بالبلبوله، غادي نخوي فيها الخليط وغادي نقاد الخليط في اللاطه. تقدروا تضاعفوا المقادير. من بعد غادي ندخلها طيب ونتلاقى معاكم. الحرشه ديالنا وجدات، انا سقيتها بال sirop، درت غير الماء وفانيا والسكر.